هذه البصاره وهذا الخبز، يعني اليوم راح ناكل غير البصاره. شحال تسوى؟ شحال؟ هذه 7 دراهم. 17 درهم هو 1 اورو 70. هاي تاع الشيكولا. yep حبابي، رانا في عوده جديدة لهنا في الناظور بعد ما كنا في مليليه. خرجنا من مليليه وراكم تشوفوا راني يعني هنا في مارتشيكا. مارتشيكا معناها بالاسبانيا معناها البحر الصغير اللي راه bien sûr نديكم ليه خوتي. l'hôtel de ville وال province معناها الولاية. هاي اللي كان هنايا في الساحة هذه كاين هاو العالم المغربي هنايا كبير في البناية هنايا. راح نبدل درك الصوارد الفلوس خاطر ما كانش عندي الدرهم، خلونا نروح نبدلوه. حبابي كما دايما نقول لكم كاع اللي ماشي مشتركين معايا في الانستغرام تاعي مرحبا بكم في الانستغرام. هاد الفيديوهات يكون فات عليهم وقت كبير من اللي درتهم، ممكن يكون فات عليهم واحد 15 يوم ولا شهر. والله ما لا نحط لكم الانستغرام تاعي نكتبه لكم لهنا في الناظور جوينه. هاوليك سيد ايفازيون. حبابي مرحبا بكم. هذا وين بدلت دراهم الفلوس ال money. الاورو يسوى 10 درهم و70، وال pound تسوى قريب 12 و20. هكذا باش تعرفوا كاين بزاف منكم اللي يسقسوني لهنا. هاد الحوانت كاع اللي كنتو تشوفوا فيهم دوكا قرب وقت الظهر مغلقوا، ما لهنا كاع وين يبدلوا الفلوس هنا في الناظور. يه خلونا نروحوا نقضوا على كاش حاجة مادام عندي الفلوس. let's go. هذه البصاره وهذا الخبز، يعني اليوم راح ناكل غير البصاره. شحال تسوى؟ شحال؟ هذه 7 دراهم. 7 دراهم. 7 دراهم في اخير. مليحة مليحة البصاره هذيك حبابي. كما شفتوا كانت قليله، ما لا جيت لهنا نقضي على اللوبيا هذه ب 17 درهم. 17 درهم هو 1 اورو 70 اللي قريب واحد 35,000 في الجزائر. كما يقولوا نكملوا الحفلة بالحلوه خوتي، نكملوها بالحلوه لهنا وتشوفوا كاع الانواع ب5 4 درهم. bon انا ديت وحدك وحابين تشوفوا ديالي. هاي ليك تاع الشيكولا gracias por su visita مكتوبة بالاسبانيه على القرب تاعهم هي. خلونا نخرجوا من هنا حبابي يلا. خوتي هذا خونا طريق، هذا مول المحل الله يبارك. قلت له abonner في la chaîne تاعي، ندخل la chaîne تاعو ما هو ما عرفنيش كاع. قلت له abonner وهو ما abonné لنا. الله يحفظك، سلم على الناس راهم يشوفوا فيك. مرحبا بكم. ورانا لنا كي اسمها البلاصة؟ الناظور. لا البلاصة واش اسمها؟ الناظور بصح وين؟ الحي في المغرب، هذه في centre ديال الناظور. رانا في وسط المدينة. هاي ليك شوفوا هذا العلم تاع من خونا؟ الجزائر. نجمه وهلال. نجمه وهلال هما ال symbole تاع l'Algérie. بارك الله فيك خونا، ربي يسترك. عام ليك يبيع النقره الفضة لهنايا. تهلا في روحك الاخ طريق، والله انسان مبتسم كما يقولوا. ربي يحفظك الاخ طارق، شكرا. خاوتي بعد الماكلة كنتو شفتوا الظهر يعني وقت الصلاة. هذه المنارة تاع المسجد الحاج مصطفى. مالا لازم واحد يروح يصلي، ننساو شوية الدنيا، نربحوا شوية les points كما نقولوا. ادعونا معاكم حبابي، ادعونا معاكم، دعاوي تاعكم يوصلوني. وانا دعوه المسافر مستجاب، راح ندعي لكم معايا. خلونا نروحوا نصلوا، من بعد هذيك نعاود نخرجوا. let's go. هانا كملنا صلاة حبابي. كما قلت لكم ندعي لكم معايا وراني دعيت لكم معايا. المهم من هنا هاي نصور لكم المنارة من جهة واحدة اخرى ونروحوا للبحر. على بالكم باللي كما قلت لكم كما بدا الفيديو نروحوا لمارتشيكا، ما لا راح نسي نديكم حتى لمارتشيكا، وهو هي البلاصة كاع المشهورة لهنا في الناظور. let's go، خلونا نوصلوا ليها. خاوتي كيما كنتو تشوفوا واحد مشيكم في هذا الكورنيش، هذا هو ماكدونالد، يعني مشيت حتى الاخر كاع تاع مارتشيكا هذه، وراح نديكم ان شاء الله حبه حبه باش نتقدموا حتى وين نوصلوا لل centre-ville، يعني وين كاين المارتشيكا هذاك وكاين ال port صغير ثاني تشوفوا كاع راح يعجبكم. المهم انا ما ناكلش كاع هاد البرجر، انا ما نحبهمش كاع، خاصة هنا في المغرب نشري غير الطاجين وكلشي واش ناكل هنا naturel. هنا دايرين بلايص تاع الترفيه كيما راهو باين لهنا، يجوا الدري البزوز الصغار الغرايين كيما يقولوا في وهران، يعني كاع الدراويش يجوا لهنا يلعبوا. راكم تشوفوا bien organisé، مغلوقها كاع، يعني ما يقدرش يخرج ولدك من هنا اذا عنده 5 سنين ولا كيما راكم تشوفوا الجعلوله وكاع. مليحة مليحه، une bonne idée. كاين تانيك واحد طريق عجبتني بزاف لهنا، دوك نزيد نوريها لكم. او بدات تغرب الشمس حبابيه. ياه، خلونا نتقدموا شوية لقدام. انا في اوقات هذه هي الطريقة اللي عجبتني احبابي. كما كنتم تشوفوا لهنا كاين بالسبنيولي يسموها ال carril bici، طريق تاع البيسيكلات هكذا يتمشى برك البيسيكلات من هناك وتشوفوا très bien كاع. مالك شغل تجيب نظرة جديدة على المدينة، مدينة جديدة هكذا كيما الناظور وكاع، تجيب سياح جدد. هي مدينة صغيرة بصح كاين بزاف واش نديرو. راكم شفتوا حنا طلعنا حتى لزغنغان كاين امور ديروهم هنايا، تروحوا للمليلية تتمشاو هنا بالعقل برك. هذه بركة واحد يحمد ربي ويشكر على هذه النعمة تاع ال tranquillité هذه، الحمد لله وشكر لله. هاني وصلتكم لهنا المارتشيكا I love نادور، هذا البلاكه اللي هنا باش ديروا تصاور للانستغرام وكاع. ومن هنا نفكركم احبابي اللي ماشي داخلين معايا في الانستغرام، نقول لكم مرحبا بكم. هاو ال port لهنايا كان تانيك واحد les immeubles تاع اسبانيول قدام هنايا. ندير لكم 360 degrés، 360 درجه كيما العادة. حنا جينا من لهي كاع من الاخر هاد الكورنيش، هاكو تشوفوا لهنايا كاع البنايات، مدينة tranquille، مدينة زهوانيه. دوكا ما كاش بزاف الغاشي خاطر مازال ما بداتش العطلة، بصح دوك كي يبدا العطلة في الصيف وكاع تكثر هنا الغاشي. خليني نوصلكم حتى ال port حبابي، قولوا لنا واش رايكم على هاد المدينة الناظور، امازيغيه ريفيه. او love كده عندي فلوس. راني وصلت لواحد ال port هنا صغير كيما راكم تشوفوا، الناس راهي تصيد، الناس راهي خلوي. مال انا راح نريح شوية لهنايا، نستمتعوا بواحد ال coucher de soleil. مالا واحد مليح يستراح، لازم واحد ياخذ القسط تاع الراحة. ال corps تاعك على بالك باللي لازم يطلب منك، عنده حق عليك كيما يقولوا. ام البوابر، هاي النظرة على مدينة الناظور. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الدورة. دوكا نريح كيما قلت لكم لهنايا شوية، نستعفى. هاي الشمسه، الغروب، اخر يوم تاعي في الناظور حبابيه، لازم نعاون نولي لها. فهمك في اللي ما تسمسالي خص تقبايلي؟ صحيح نيشان. فهمك في كي النفس نتاعك اتشتغل ان شاء الله. هذا في هذا اشحال يسوى؟ 70 دولار. 70 دولار. هذا كي النص الطيازير 70 دولار. 70 رنويد الروز يسعى الروز يسعى كلش. تلقى فيها زيت؟ ايوا كيف اتشتغل ان شاء الله. هاتاي وكي الزول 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 خاو كتشيني بلال حسيمه حسيمه من الحسيمه. قبائل الحسيمه الناظور، قبائل الحسيمه الناظور. ربي يحفظكم. هاي هذا خوتي دجاج زيتون صوص بطاطا، البطاطا على البطاطا والرز والخبز والماء والحمد لله. خلوني نقضي عليه. هذا كاع بشحال خوتي؟ ب3.5، لا 35، 3 اورو ونص، حبيت نقول لكم 35 درهم. الحاجة المليحه كيما قلت لكم 3 اورو ونص، خاطر خلصتو بالاورو وخلاص لي. كانت عندي واحد بياسات تاع الاورو خلصتو كاع بهم قبلهم، الحمد لله كي قبلهم، خاطر خلاص لي الدرهم وانا كليت وما كنتش عارف كاع. المهم كيما كنتو تشوفوا لهنا دوكا النظرة راهي في الليل، نظرة صغيرة برك باش تشوفوا لهنا. هاو l'hôtel tranquille. نديكم حتى الكورنيش هذاك ونكمل الفيديو معاكم، وما تنسوناش بال like وال commentaire، واذا ما كنتوش مشتركين abonnez معانا، ياه مهم بزاف حبابي. خاوتي هادو ناس في حال واحد اخرين. علاش نقول لكم ناس في حال؟ تعرفوا واش معناها في حال؟ كيسعاو. لا في حال معناها زعما عندهم الشهامه. شوفوا الورده تسوى 10 درهم، تسوى 10 درهم. قلت لها ما عنديش 10 درهم، عطيت لها زوج، قلت لها ما نسحقش الورده. قالت لي اذا ما عندكش اديها، روح اديها. والله ربي يحفظكم، ربي يستركم من قلبي. يا. شكرا لكم. سلامة. سلموا، روحي سلمي انت، هضري شوية. سلامة. سلمي. سلامة. مقبله كنت تهضري دوك حشمتي، تحشمي الكاميرا. هذا الله في راكم، سلام تشاو. لا لا والله غير ربي يسترك، ربي يحفظك. والله قسما بالله يا خوتي غير شوفوا الشهامه هادو ما تلقاوهاش بلايص واحد اخرى، تلقاوها غير في les quartiers populaires. سمحوني نقولها لكم، شوفوا شفتها صورت لكم الاخ تاعنا من الصويره هذاك، راكم شايفين الاخ تاعنا نسيت الاسم تاعو اللي كان يبيع القصب تاع السكر، شهم فحال الله يبارك يا اخو، الله خاوتي ما بقى حتى واحد لهنا خاوتي، يا وحدي وحدي. أوه. ضواوي هادو ونسي كيفاش نريقليهم. تشوفوا هاد الضواوي هادو ما كيفاش باينين لهنا، ان شاء الله نحاول نريقليهم، ندبروا فيها كاش فلتر ولا ما باش واش نديروا لها. على بالكم بلي انا ماشي professionnel، بصح شوية شوية لازم نتعلموا، انا نتعلموا يعني نديروا كما يقولوا دروس باش واحد يتعلم يصور ويتعلم يستعمل الماشينات. خاوتي تهلاو في روحكم، نحبكم كاع كيما راكم. راني قدام ال Mercure، صبروا شوفوا ال Mercure، واه الضو كاين بزاف الضو. تهلاو في روحكم، نشوفكم في ساعة الخير والسلام عليكم.